181 سے 200 تک عربی گنتی آج ہم سیکھیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ Now let's begin today's lesson. مئة وواحد وثمانون، مئة وواحد وثمانون، 181، 181، مئة واثنان وثمانون، مئة واثنان وثمانون، 182، 182، مئة وثلاثة وثمانون، مئة وثلاثة وثمانون، 183، 183، مئة وأربعة وثمانون، مئة وأربعة وثمانون، 184، 184، مئة وخمسة وثمانون، 185، مئة وستة وثمانون، مئة وستة وثمانون، 186، 186، مئة وسبعة وثمانون، مئة وسبعة وثمانون، 187، 187، مئة وثمانية وثمانون، مئة وثمانية وثمانون، 188، 188، مئة وتسعة وثمانون، مئة وتسعة وثمانون، 189، 189، مئة وتسعون، مئة وتسعون، 190، 190، مئة وواحد وتسعون، مئة وواحد وتسعون، 191، 191، مئة واثنان وتسعون، مئة واثنان وتسعون، 192، 192، مئة وثلاثة وتسعون، مئة وثلاثة وتسعون، 193، 193، مئة وأربعة وتسعون، مئة وأربعة وتسعون، 194، 194، مئة وخمسة وتسعون، مئة وخمسة وتسعون، 195، 195، مئة وستة وتسعون، مئة وستة وتسعون، 196، 196، مئة وسبعة وتسعون، مئة وسبعة وتسعون، 197، 197، مئة وثمانية وتسعون، مئة وثمانية وتسعون، 198، 198، مئة وتسعة وتسعون، مئة وتسعة وتسعون، 199، 199، مئتان، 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 200، 200،